السؤال اللي بعده يقول: سيدي، أريد أن أستعلمكم اليوم في أمر السفر، والسؤال كالآتي: ما حكم المرأة التي تريد أن تسافر خارج البلاد والحجة في ذلك العمل، مع العلم أنها ليست متزوجة؟ وأجازكم الله كل خير. أريد أن أفهم، هل حكم سفر المرأة بمحرم يدخل في إقامتها، أم الحكم يقتصر فقط على السفر؟ نفع الله بكم الأمة وجعلنا خدما لكم، ونقبل أيديكم وأرجلكم فلا نستوفيكم حقكم علينا. أطال الله بعمركم، أعزكم الله، أحبكم الله. يعني هو الإنسان مش يسافر معناتها بمحرم. المرأة السفر متاعها بمحرم، لابد يكون بمحرم. السفر كانوا نحكوا على سفر على دابة، على إبل. اليوم السفر موجود على الطائرات. الطائرات يعني اليوم أسهل ياسر، واليوم فما سيكوريتي كبيرة، فما أمان كبير. بقات الإقامة الآن. إذا كان السفر يقول لك لا تسافر إلا بمحرم، ما لا تقيم بغير محرم، أتعس واتعس، أتعس تقيم بغير محرم. لماذا؟ لأن معناتها الشر كثير، ما تنجمش تأمن على روحها. كم حالات الاغتصاب، مش كان بالبرة، كان حتى هنا. إذا لابد يكون معها راجل، يا تكون مع عائلتها، يا تكون متزوجة، يا أبوها وأمها وأخواتها، يا متزوجة. مرأة عايشة وحدها في الفوية سهلة. يا أخي كم من مصيبة تو جاية في بلادنا نشوف فيه الشيء هذا اليوم. يعني هي ما نعرفش منها بلاصة من مكان، وخلت أهلها ومشات للفوية. يا ودي تصور هي من تونس وخلت أهلها وعايشة وحدها. ما يجيش لأن المصائب كثيرة، لأن ما لهاش والي. أي واحد يدز الباب يدخل، ايش باش تعمل له؟ هاو ملثم يشدها يعمل فيها يغتصبها ويلوحها، ايش باش تعمل له؟ هاي عرفاته شكون باش تشكي بيه وش تعمل معه؟ إذا كي يبدا راجل موجود تريد العباد، انت تشوف دار فيها أهل تحترم، ما فما حد، مرأة داخل خارجة واحد. أي لكن سامح لي سيد الشيخ، بالنسبة للمثال هذايا معناتها نعم. نتاع الفويي والقراية والكل، ماهيش الناس الكل قادرة إنها باش تتحول من تطاوين مثلا لتونس على خاطر عبد يقرأ. نجيب أنا نتزوج. اللي باش يتحول الآن يمشوا للجامعات، قداش عمرها في الجامعة؟ 18 تتزوج المرأة. هي علاش السنة حتى 25 و30. هذه كان ما تقدم لهاش حد باش تتزوج، وإلا إذا كان هي معناتها كيفاش؟ ما احنا غيرنا حالنا، احنا كي غيرنا حالنا تغيرت الأحكام. أحكام ربي ثابتة. تتزوج 18 وين المشكلة؟ لا ما عندناش إشكال في الزواج، لكن هي معناتها احنا توا معناتها التوانسة الكل معناتها نحكيو تو. نعم. وأنا طفلة ديجا، نعم. وبعيدة على أهلي، معناتها كيفاه الإنسان كيفاش باش يتصرف؟ يعني أنا هي تقرأ، هي تقرأ. سؤال اليوم الفويات كثرت. نعم. كثرت عملية الاغتصاب والزنا، صحيح ولا غلط؟ أي صحيح. موجود. ما نجموش نقولوا أقل اليوم. الشيء محلول. ولكن سيد الشيخ مش على خاطر هما معناتها يدخلوا الفويي، والا ذيك المشكله تدخل في تربيه الطفل. لا اذا كان فما ابوي يراقب، اذا كان انا بتروح لي لداري خير من العشرة تاع في الفويي، تروح 10 11 تاع شكون يلوج عليها؟ كي عندها ابوها وامها. لا وين مشيت يا بنت؟ ايش بك روحت تو؟ يا ودي راهو شفت المال السايب يعلم السرقه، والدنيا السايبه تعلم الفساد. ما فماش الحرص راهو هام جدا. ظاهر اي واحد انت مراه مروحه العشرة تاع الليل، مشيت عند باش تقرا درس واش تعمل؟ يقول ابقى نروح نص الليل. تقولوا نص الليل بويا يستنى، وكي بوها مش يستنى يقول انت في الفويه شكون راك؟ عندك المفتاح؟ عندي مفتاح. تدز باب وتدخل. تقول بالحق سهل. تستسهلها. شنو المحرم؟ سياج وحصانه. تقول لك انا ما نحبهاش. ما تحبهاش انت، شوف حالاته. هاك شوف حالات الناس في البار تبع. هذا في الفويه برك، هذا مش في الغربه. نحكي لك في الغربه اتعس واتعس. في جيل الاسلام يقول لك المراه تصان تحت حصن رجل، يا ابوها يا اخوها يا زوجها. هذا باش يحماها، ما يخليش الناس تمسها. انت اخوك باش تروح العشرة تاع الليل، باش يخليك تروح العشرة تاع الليل؟ خليك. لا ما يخليش. انا اصلا ما نروحش العشرة تاع الليل. مثلا نحكم مثال مو عليك وعلى الناس. تروح العشرة تاع الليل، كي تبدا في الفويه شكون باش يتبع فيك؟ شكون اللي وجع عليك؟ امك تكلمك من الجنوب، الو بنتي لاباس وينك؟ اهاني الامور في داري. ويا وين؟ الله اعلم. وهذا اللي يضيع الناس. علاش؟ لان البنيه الصغيره ما تفيقش، هوويه، ينفخ عليها الذيوب هذوما اللي شادين الذيوب شادين الكياسات، يلعب لها لعبه. تيجي نشربوا قهوه، مشيت تشرب في قهوه، تهي العشرة، تاني لا تحكي تاني صارين. انت وين مروح؟ الفويه عندك مفتاح؟ عندي. تدز الباب وتدخل، تضرب مع ال11، واليوم ال11 غدو نص الليل، وبعد وليت بعد معاه شكون يراقب؟
اي معناتها فاذا سيد تحل الشيخ باب كيف بدها مزوجها لابخوها لابوها ما تتجرعش. طاح الليل وين الو ويمشي وين يمشي ما يجرع على حد. وحاجه اخرى انا راجل نفهم الحكايات هذه، نمشي نقابل بنيه نحب نلعب معاه، انت وين تسكن؟ وحدك. ابوك وين؟ مش انا. الجو هذه سهل. كي يقول انت وين؟ معايا اخواتي. قداش؟ 4 اخوات كبار. ابوك؟ اي هنا. نقول يا وحي نغلط غلطه لم يهبطوا علي 5 ياكلوني ماكله هكا ولا. هذا الناس الذيوبه اليوم تحسب هكا، الرجال تحسب هكا، الشباب يوم يحسب هكا، راه يحسب هكا. مقطوعه من الشجره عادي جو معاها رجال واقفين والله يريد ما يتحركش. شوفها مع اخوها تمشي، شكونك خوي؟ يريد يلبت. حتى كان ناوي يلعب يريد يولي كان يحب يتزوج يمشي يدخل الباب ويضرب الباب ويجي ابكش عاد يجاوب. اليوم كل شاب عنده 4 5 معاد يجاوب بهم في الفيسبوك في الكياس في الانترنت في المقاهي في الليسيات في الدنيا كلها. واحنا نسهلوا له الامر. هاي كم مقطوعه من الشجره وحدها يجاز. وكم غلطه صارت وكم المنيه ولا تبكي وكم عمليه الاجهاض ما لا يحصى ولا يعد. اليوم عمليه الاجهاض شيء من العجب. اليوم النساوين قاعده تخيط وتعمل دي كلها مصايب. علاش؟ لان سيبناها فريسه، لان الامور مسيبه اليوم كما الغرب اللي عايش وكذا. فاذا هذا حالنا. الاسلام قال لنا رد بالك، هاي لا تسافر المرأة الا بمحرم، لا تسافر. فمن باب اولى لا تقيم. باش تقيم وحدها ايش تعمل؟ راجل يحميها تحت كنف راجل. احنا ديما نقولوا المرأة ديما شكون يصرف عليها؟ النفقة منين؟ من البو ولا من الزوج؟ هكذا. نعم. هي والنفقة هذه حكاية بسيطة. النفقة والحماية أولى تحت حماية راجل. إذا هذا نبحث عليه. نعم شكرا. واحنا يقول لك المسلمين ذاك وش يقولوا لا لابد نحاموا عليها المرأة ولابد ندافعوا عليها ولابد ما يحكوا هك. شكون باش يحامي عليها؟ يعني يحكوا على يا رجال دافعوا عن النساء، ما هو مساواة. ويا رجال ويا نساء دافعوا عن الرجال زاد مش ولا وضحيت ولا ما تجيش. راجل يعبي بلاصته واضح. انا قلت لك انا لما تجي تحكي مع امراه تقول لك انا وحدي راس تقول لي تاكلها في لحظه وتبدا مع عندها 4 5 تريد تقول اسكت ياكلوني ماكله. فديما اكل باب باهي باب مش ما قلناش سكر عليها، لا فما حفظ فما الصيانه. انا نعطيك كعبه ديامونت تحطها في جيبك، تبدا تمشي شويه تقول حطها هنا، تعاود تمشي شويه تقول زعما هي هنا، تبدا تلوج عليها موجوده ولا حتى توصل كنت تتفقدها 10 مرات. تصور نعطيك 100 فرنك نقول لك خليها عندك تتفقدها حتى توصل تبقى 10 سنين وما تفقدهاش ما يهمكش فيها لانش ولا قيمه مياه. اما الديامونتا تفقد فيها في كل لحظه. الديامونتا اللي هي البنيه والمراه نحافظوا عليها ونرعوها ونعطوها الاهتمام باش ما تضيعش، لانها جوهر. اذا كان كسرت ما عادش تكسرت مشات مدى الحياه. اذا يجي الاسلام يقول حافظ عليها. فهو شرف المسلم. يعني المرأة شرف للوالد وللأخ وللزوج، شرف. والإسلام ما يضيعش في شرف. حتى يقول النبي عليه الصلاة والسلام من مات دون عرضه فهو شهيد. دافع عن ماله حتى الموت، لأن ذاك شرف وعز وقوة فخر. تنسوي اليوم تلوج على راجل يدافع عليه مش وحدها مسيبة عيشة راجل وحدها، كل شيء تعمل فيه وحده. هل سعدت المرأة بهذه الحالة؟ هاك تشوف كيفاش لازم تطيب وتوكل وتجيب الماكله وتخدم وتعمل كل شيء وعادة عيشة راجل. هل هي سعيدة؟ كارهة من الدنيا لأنها خرجت عن وظيفتها التي خلقها الله من أجلها. نعم شكرا. السؤال اللي بعده يقول هل يجوز التسبيح باليد اليسرى أم لا؟ ما عندناش إشكال. تسبح هو في الأصل جعلت اليمنى للمكرومات واليسرى للقاذورات في الأصل. نعم. لكن أنا ما نسبح مش مشكلة، نحب نسبح باليد ما جاء التسبيح المهم سبح. فسبح باسم ربك العظيم بالحصى باليد باللي تحب انت، المهم سبح. فما الناس تقف عند الاشكال هذا، نسبحوا بالحصى نسبحوا بالسبحه نسبحوا باليد سبح بما تشاء، المهم فسبح باسم ربك العظيم. فما الناس تحب تحسب الله غالب. وعندنا حديث زاد تحسب 33 مره. اذا في الحسبه هذه هل يعني نحسبه باليمنى؟ اليمنى اولى، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيامن في كل شيء. لكن من سبح باليسرى فلا يأثم، ما قامش لكن ترك الأولى، والأولى باليمين لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب التيامن في الأعمال الخير كلها. نعم شكرا.
السؤال اللي بعده يقول: هل زيت الزيتون حائلا لماء الوضوء؟ وأرجو منكم التفصيل في الأمر، يعني فروة الرأس أم الشعر؟ لأنه الفتوى هذه سمعناها. الزيت حائل مما لا شك فيه. نعم. لكن احنا لما نعمل الزيت على الأقل نعمل شعرتين على الإمام الشافعي تولي مسح الرأس. نعم هذا يعني هو. بعض الرأس تولي المول يستعملوا بعض الرأس، نعملوا الزيت وخلوه بمكان ما يحطوش فيه الزيت ونمسحوه على الأقل ذاك بالماء وقت نعرفوا لأن الزيت حائل. الزيت حائل معناتها بين الشعر وبين الماء وغير شك. نعم. السؤال اللي بعده يقول: شيخنا وإمامنا، سؤال اليوم هو: من اليتيم شيخي عند الله؟ هل هو فاقد والديه أو أحدهما، أم فاقد الدين، أم فاقد نفسه؟ فإن كان فاقد والديه فكبارنا كلهم فاقد والديهم، وإن كان فاقد الدين فوالله فقده مصيبة، أما إذا كان فاقد لنفسه فالمصيبة قائمة وفقده عزيز، فهل كل هؤلاء ينطبق عليهم حكم اليتيم؟ أرجو معذرتي في فلسفة السؤال، كما أرجو أن يكون القصد واضحا. اليتيم شرعا، نعم، اليتيم شرعا هو من فقد يعني والده ولم يبلغ سن البلوغ. الأب يعني. الأب. نعم. ما لا، اليتم الأب. نعم. مش يتم الأم. اليتيم من فقد والده ولم يبلغ سن البلوغ، دون سن البلوغ يعني. نعم. هذا يكون يتيم، هذا المعنى الشرعي. كبر وفات سن البلوغ ما عادش يتيم. ما عادش يتيم. يمشي يشد واحد عمره 30 سنة وابوه ميت يقول لك نمسح له على راسه وهو يتيم. مش يتيم هذاك. ساعات تلقاه واحد كبير عمره 60 سنة وكذا يقول لك أنا يتيم. وين يتيم؟ ما عادش يتيم. يتيم شاب. نعم. يتيم سن البلوغ، من تحت سن البلوغ هذاك يكون يتيم وابوه مات. نعم. وفقد والده. اليتم عند الطيور فقدان الأم. الطيور مش كيف البشر. احنا البشر فقدان الوالد. من فقد أباه يعني من فقد يعني فقدان الأب دون الأم، الأب فهو يتيم. من فقد الوالدين ما شك فقدان الوالدين هذا يتيم واضح. أما فقدان الأب من فقد والده يعني فهو يتيم. نعم. هذا التعريف ودون سن البلوغ لابد، هذا باش يكون يتيم. نعم. طيب شكرا. أما بعد فلسفة تولي تقول فقد دينه فهو يتيم الدين وكذا. نعم. هذه معاني فلسفية، ما خلينا في المعنى الشرعي. نعم. اليتيم واليتم هو من فقد والده دون وهو دون سن البلوغ. نعم. السؤال اللي بعده يقول: عن عائشة رضي الله عنها: إن قوما قالوا يا رسول الله إن قوما يأتوننا باللحم ولا ندري أذكر اسم الله عليه أم لا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سموا الله عليه وكلوه، رواه البخاري. نعم. هذا حديث منقول من الانترنت. نعم. لو تتفضل شيخنا وتبين لنا، فهل التسمية هنا مقصود بها اللفظ فقط أم الذبح أم الاثنين معا؟ فكلوا مما ذكر اسم الله عليه، قاعدة عامة. نعم. احنا عندنا لابد ان ناكل مما ذكر اسم الله عليه، واذا تاكدنا انه لم يذكر اسم الله عليه متعمدا فلا تؤكل. نعم. قال لك لا، ذبيحه الماشينات هذه والالات لم تذكر ولم يذكر اسم الله عليها ومش ذبيحه الاسلام، ويجيبها لي ملا نقول بسم الله على اللحم وناكله جايز، كلام مش صحيح. اذا لا يعني هذيك قال فكلوا واذكروا اسم الله عليه وكلوا منها، هذيك إذا كان نبدو ناكل ونذكر اسم الله هنا بين معناتها هذول متأكدين أن مسلمين ذبحوها، خاطر هنا اللي ذبح الذبايح مسلم، لكن ربما نسي باش يقول بسم الله. نعم. والمسلم إذا كان نسي باش يقول بسم الله تؤكل ذبيحته، موجود وعنده في ذكره، لكن نسي سهى تؤكل ذبيحة. وكي يجي ناكل هذيك حاجة أخرى. عند الأكل أقول بسم الله، مش معناتها عند الأكل لما نقول بسم الله على اللحم اللي موش مذبوح حلال يولي لي لحم حلال، ما فماش قاعدة شرعية هكذا، ما فماش هذا الشيء بكل. ما نجموش اللحم المحرم أكله نقول عليه بسم الله يولي لي حلال، باب مستحيل. ما نمشي ناكل الخنزير ونقول بسم الله يولي حلال، باطل الكلام هذا مش صحيح. أما لما ناكل النبي صلى الله عليه وسلم يوجه فيهم يعني فاذكروا اسم الله عليه وكلوا منها، يعني لما باش تاكل باش تعمل لما ناكل قولوا بسم الله ولا؟ نعم. هذا البسمله هذا بسمله الاكل، ولكن كذلك لابد بسمله الذبح. ولكن كما ذكرنا من نسيها وهو مسلم ويذبح ذبح المسلمين جاز اكل، ولكن مش مسلم كان من اهل الكتاب جاز، من اهل الكتاب بطريقتهم الاولى مش بالماشين. فاليوم الالات والرصاص
وهذا كله باطل، فأكله جيفة، يعني كلها جيفة، وحرمت علينا هذه الميتة، إذا محرمة. حتى لو كان تقول بسم الله فلا تصير حلالا. نعم، شكرا. السؤال اللي بعده يقول لنا بالإخلاص في كل شيء. رجعنا للإخلاص. نعم. تقول فكيف لنا استحضار عظمة الله؟ أنت لما تستحضر عظمة ربي سبحانه وتعالى فتشوف أن كل ما خلا الله باطل. نعم. وتشوف كل ما سوى الله يعني ولا قيمة. فأنا نعطي فيه في القيمة عليه، فأنا نعطي قيمة عليه. أنا فلان عمل لي المشاكل وظلمني وعمل لي، وهو من عائلتي ولابد أن أصل رحمي، فهو يعمل في الشر، أنا لابد أن أصل رحمي. فلما نخزر له هو نقول والله ما يسواش، أنا نمشي له هو وأنا نكب عليه، أنا ما تجي. أما يقول لا، ابتغاء مرضات الله، هو ولا شيء، أنا لوجه الله. فلما أبتغي بعملي وجه الله تهون علي كل الأعمال. ثم لما أنا أبتغي بعملي وجه الناس نقول والناس سوى ولا شيء، ألا كل ما خلا الله باطل. وهؤلاء لا يعني ينفعونني شيئا يوم القيامة. إذن أصرف وأصرف عملي لله تعالى. يعني كل ما استحضرت عظمة الله وكل ما استحضرت حقارة ما سوى الله فعندئذ يسهل أننا نبتغي بأعمالنا وجه الله تعالى. هذا السر يعني. ديما حط في بالك ومن هم الخلق أمام الله؟ ولا شيء الخلق، ولا شيء الخلق، يعني ولا شيء. احنا شفنا ابن سلمان وقت اللي يبدأ في السعودية ويبدأ مع جماعته يبدأ ينفخ يزهر كالسيد. وقت اللي شفناه يعني في المؤتمر بتاع 20 دولة يعني مذلول مهزوم، يعني قدام رؤساء دول مهزوم، يعني تشوف العظمة ضاعت له، هاو قلبها الدنيا، ولكن قدام سبحان العظيم موقف آخر انهزم. يبين لنا ربي سبحانه وتعالى مهما على شأنك يا ملك يأتي عليك يوم فأنت ضعيف مهزوم أمام قهر الله تعالى. فلما نعرف قوة وعظمة ربي ونشوف حقارة البشر ما زالتلناش نلوجوا بأعمالنا وجوه الناس. أكيد لا. بفتوى، بعمل، بعبادة، بأي شيء. أكشوف اليوم الفتاوى ترضي الحكام وترضي الناس، في الأصل لا. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. نعم. السؤال اللي بعده يقول هل حب الوطن من العقيدة؟ حب الأوطان الإسلامية، حب الأوطان ماله، حب أوطان الإسلامية ندافع عليها. من حب شيء ندافع عنه، ما نضيعوا احنا أوطاننا وأوطاننا بكلها، كل الأرض، لأن لابد كل الأرض يذكر فيها اسم الله تعالى فندافع عليها. لكن اليوم ما عندناش كل الأرض، عندنا الأراضي الموحدة بكلها التي توحد الله، ندافع عليها ونحافظ عليها ونزيدوا ماذا بنا أكثر، ماذا بنا عندنا 10، ماذا بنا عندنا 15، عمال باش ننكر الأرض التي نعيش عليها ونهملها. دعوة جاهلية. إذا كان الإنسان ينكر الأرض اللي يعيش منها، النبي صلى الله عليه وسلم ما حبش الوطن. النبي عليه الصلاة والسلام وقت اللي طردته قريش مش خرج من مكة الغراء ويلتفت إليه ويقول والله إنك لا أحب بقاع الدنيا إلي ولولا أن قومك يخرجوني منك والله ما خرجت. ها يحب الوطن، يحب الوطن بتاعه يدافع عليه ماله. وعاد إلى مكة وعاد رجعها ودخلها الإسلام وطنه إذن ومسقط رأسه وأرض ترعرع فيها، وعند جبلة يعني فينا ديما تحب الأرض بتاعها، حتى النبتة بتاعها ماكلتها مش كما ماكلة غيرها، يعني أرضك مهما كان، وتتغرب وتشوف بقاع الدنيا. ولكن ديما عندك حنين للوطن والمكان بتاعك، هذه جبلية، يعني هذه حاجة فينا عادية طبيعية. لذلك الدفاع عن كل هذه الأوطان واجب شرعه من العقائد من غير شك. ما نهملوها، ما ناخذ حاجة عدو يدخل يشوف كنا أرضنا ونقول شنو اسمع رد بالك الوطن مش من الإيمان، يجي هز يجي فك وين باش نعيش؟ وين نعيش أنا وين باش نعيش؟ كلام غلط. لا، حب الأوطان من الإيمان، والدفاع على الأوطان الموحدة بكلها من الإيمان ومن العقائد. ومن فرط في شبر من هذه الأراضي يعني فقد فرط في عرضه ودينه. ها شفنا فرطنا في القدس، ما يكفيش، هي ضاعت القدس وضاعت كثير من البلدان ثرواتنا الطبيعية ضايعة وغيرها. هذا يكفي مهانة. فماذا بينا ترجع لنا الخيرات هذه كلها وأوطاننا كلها بما حوت من خيرات وثروات، فنعلموها نزرعها في قلوب الناس. أوطاننا من الإيمان، نعم،
ساعات الإنسان يخاف يقول حب الوطن من الإيمان، يقول اسكت يسكت مش هكذا، لا، كلها أوطاننا وحبها من الإيمان ومن العقائد. نعم نعم، وندافع عنها بشراسة، وندافع عنها بكل ما أوتينا من قوة حتى لا تضيع هذه الأوطان المسلمة والموحدة. نعم نعم، شكرا. السؤال الموالي يقول: سيدي، من الظن بالله ومن غير الأدب معصية الله، فشتان بين هذه وتلك، فنخشى على أنفسنا من الأولى فتقودنا إلى استصغار المعاصي، ونخشى الثانية فتقودنا إلى الهلاك وغضب الله، نسأل الله العفو والعافية. رأيكم يا شيخ؟ مش تعودوا للسؤال هذا. طيب، يقول: سيدي، من الأدب حسن الظن بالله ومن غير الأدب معصية الله، فشتان بين هذه وتلك، فنخشى على أنفسنا من الأولى فتقودنا إلى استصغار المعاصي. نعم. ونخشى الثانية فتقودنا إلى الهلاك وغضب الله، نسأل الله العفو والعافية. رأيكم؟ طيب، يعني هو يعني حسن الظن بالله ممتاز، ولابد أن نحسن الظن بالله، ولكن في نفس الشيء نخشى الله. يعني حسن الظن وخشية الله اللي يسموه الرجاء. يعني هنا نحكي على الرجاء، الخوف والرجاء، وبين الخوف والرجاء منزلة لابد أن يقع فيها المسلم. يعني نخاف الله ونرجو رحمته مع بعضهم، لكن ما دامنا عايشين في الحياة وما دام الصحة لباس، نغلبوا جانب الخوف من الله، والرجاء موجود عمر ما ضيعوه ولا نقنط من رحمة الله. ولكن لما تضعف الحالة ونقرب إلى ملاقاة الله عز وجل وإلى لقاء الله على فراش الموت، فعندئذ نغلب جانب الرجاء، يولي جانب الرجاء أقوى، حتى نكون من أولئك الذين يحبون لقاء الله فيحب الله لقاءهم. هذا قضية يعني حسن الظن بالله. أما المعصية، يعني إذا كان المعصية معناتها نستهين بأمرها، شك تقودنا إلى الهلاك وتقودنا إلى الضياع. لكن كانت المقارنة تكون بين الخوف والرجاء، فمن فرط في الرجاء ما غير شك ضاع، ومن فرط في الخوف كذلك ضاع. الأولاني يذيع علاش؟ لأنه يستهين بالمعاصي، والثاني يذيع علاش؟ لأنه يعني يولي يقنط من رحمة الله. اللي خاف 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 يولي من كل شيء خايف، وخايف من ربي وخايف من ربي، ما عادش نطيع ربي، ما عادش نفشل نأيس من رحمة الله. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. إذن بين الخوف والرجاء منزلة على المؤمن أن يقع فيها. نعم. سؤال اللي بعده يقول: كيف نعبد الله حتى يرضى لا أن نعبده حتى يعطينا؟ كيف لنا أن نصحح هذا الخطأ؟ وهل هذا من العقيدة؟ هذا من العقائد ما غير شك، ولابد أن نتربوا عليه. احنا اليوم فعلا جل الناس وكثير من الناس يعبدوا ربه تبارك وتعالى على أن يعطيه في الدنيا من متاع الدنيا. احنا أن يعطى مش كان جاي يعطى من الآخرة هاي، أما يعطى من حطام الدنيا. يقولوا يا رب يمشي نعمل البكالوريا، كان ننجح ويبدأ يصلي، ما نجحش بطل الصلاة، ما فماش. قالوا له هو فما مشروع آخر مع كوميرس، دخل في البزنس، يرجع يصلي، كان ينجح يكمل، ما نجحش يبطل، فيتعامل مع ربي هكذا بزنس. فهذا مشكلة، هذا خطر، هذا عقائد. أن نعبد الله تعالى لأنه أمر بالعبادة، ولأنه الخالق، ولأننا إليه نرجع، ولأنه أمر بذلك، ولأنه يحب ذلك. وهو يقول أقم الصلاة، وهو يقول أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. إذا نعبد الله تعالى امتثالا للخالق جل في علاه الذي أمرنا من خلال نبيه عليه الصلاة والسلام خلال القرآن الكريم. إذا تصحيح المسار وتصحيح هذا المعتقد بالتربية الأولى، نزرعها في الأبناء وهم صغار، نعلمهم الصغرى يعني اعبد ربي مش على امتحان. احنا نقول للصغير، نقولوا اسمع امتحان، اختاش جمعة هذه امتحان، هاي قوم صلي. هنعلمه من الصغر على ما يصليش غير امتحان، على في الصيف وقت ما فماش امتحانات ما يصليش، ما يصلي كيف وقت القرايه. فانا دربته على الشيء هذا، فلما يكبر يعمل نفس الشيء. فاذا الخطا فادح من الاول. لا، قولوا يا ولدي قوم صلي، قولوا يا امي وفات الامتحانات. احنا نصلوا امتحانات، احنا نصلوا الرب سبحانه وتعالى. هل قطع الله عنك الرزق؟ هل قطع الله عنك الصحه؟ هل قطع الله عنك الخيرات؟ فعلى ما نقطع هذه العباده. اذا ندبوه وهو صغير ونعلموه، علموهم الصلاه ل7 سنين، على ادبوا وربيه. التربيه كلها من الصغر، فلما نكبروا عادوا فيها عاد. فلما نكبروا ان شاء الله بالموعظه وبالكلمات الطيبه والتنبيه وبالارشاد وبالدروس، ما عندناش حاجه اخرى. هذا هو التنبيه والارشاد والوعظ والارشاد ان شاء الله. نعم ان شاء الله.
نعم. السؤال اللي بعده يقول: أولا، كيف لنا بحب الله بالطريقة الصحيحة حتى وإن كنا خطائين؟ ثانيا، كيف نعرف أننا نحب رسول الله بالطريقة الصحيحة؟ محبة الله تعالى في طاعة الله، ومن أحب الله تعالى أطاعه، إن المحب لمن يحب مطيعه. إذا نحبون نطيعوه، إذا نحبون لابد أن نوجد في الأماكن اللي قالنا توجدوا فيها، وما يلقناش في الأماكن اللي نهانا عنها. هذه محبة الله. كذا الناس يقول لك أنا نحب ربي، كي تحب ربي وينك في طاعة الله؟ وينك في الطاعة؟ وينك في المعصية؟ إذا تحب ربي لابد أن تطيعه، ولابد أن ترضي الله عنك. إذا هذه محبة الله عز وجل. ثم تقولي يعني نحب رسوله صلى الله عليه وسلم، نفس الشيء، نحب رسول الله عليه الصلاة والسلام في الاتباع وفي الاقتداء به وفي الدفاع عن سنته عليه الصلاة والسلام. كيف تحب ولدك؟ أنا واحد يقول لي كيفاش نحب ولدي، فماش واحد يقول لي كيفاش تحب ولدي، قول لي خليني هذاك ولدي نعرف كيفاش نحبه، ما تدخلش معي أنت. عارف كيفاش يحب ولده، علاه؟ يدافع عليه، يحبه، ما يسيبوش، عنده هو الماس ديامونتا ما يضيعهاش. فهكذا دين الله، وهكذا الله، وهكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، وإذا سب الله نقف ما نسكتش، وإذا انتهك أي شيء من أمور الإسلام أنا واقف. لأن هذه المحبة اللي تنبني عليها كل هذه المظاهر. أما اللي يحبوا مش هنا كاين حب أنتيكا، هم كلهم يحبوا هنا نحبوا، لا. ثم محبة الله تنبني على العلم. كيفاش يحبوها ربي؟ نحبوا ربي لما ندرسوا صفات ربي سبحانه وتعالى، وندرسوا يعني هذا الكون وهذا الخلق، وندرسوا نعم ربي سبحانه وتعالى عليه، وخاصة تقدمت اليوم العلوم وتبين كيفاش الإنسان اللي أعطانا ربي في الصحة بتاعنا، هاو القلب، هاو الرية، هاو من عشنوه وكذا، شيء خلق ربي سبحانه وتعالى أجهزة معقدة جدا والكلها سليمة والحمد لله. يعني لما نشوف هذا الكل ونعمة ربي علينا فنقول نحبوها أكثر وأكثر وأكثر. لما سيدنا عليه الصلاة والسلام ندرسوا التاريخ بتاعه وندرسوا كيف كانت محبته لهذه الأمة، وكيف دافع عن هذه الأمة، وماذا فعل لهذه الأمة أن يخرجها من العدم إلى الوجود. كل ما تعلمنا عليه شيء كل ما ازددنا قربا منه وكل ما حبيناه. لأن اللي يحب إنسان لابد يعرفه. اليوم يحب الكوارجي يحب الكوارجي علاه يقع عليه كل شيء، وكتش تولد وكتش كذا وكتش تزوج، عنده كل شيء يعرفه فيحبه يموت عليه. ترى مثل الكوارجي، تسب له الكوارجي يضربك، وتسب له الرسول ما يهموش عليه، مش هناه. إذا شوف أولادنا كيفاش محبتهم للرسول صلى الله عليه وسلم. إذا لما جهلنا حياة الرسول عليه الصلاة والسلام وأخلاق الرسول عليه الصلاة والسلام، لذلك ضعفت هذه المحبة. فلا بد من الغوص في سيرته عليه الصلاة والسلام وفي أخلاقه، وكل هذه السير يعني النبي عليه الصلاة والسلام بمختلفها، باش تزيد ونزداد حبا من الرسول